في هذا الفيديو الجديد من قناة رويش تيفي دعونا ننطلق في رحلة عبر الأبراج الفلكية ونكتشف كيف يتعامل كل برج من الأبراج مع مشاعر الحب وكيف يعيش هذه الرحلة العاطفية. اضغط لايك وتابع معي، ولا تنسى أيضا إذا لم تكن قد اشتركت في القناة بعد اضغط على زر الاشتراك وفعل التنبيهات حتى تصلك كل التحديثات الجديدة والفيديوهات القادمة. لا تدع شيئا يفوتك، والآن هيا لنباشر. برج الحمل، نار العشق. تبدأ رحلتنا مع برج الحمل الذي يضيء بداية الربيع. يمتاز هذا البرج بشخصية نارية لا تقاوم، مليئة بالشغف والعزم. يعرف مواليده بقدرتهم على جذب الحب، وكأنهم مغناطيس للمشاعر. عندما يعشق الحمل فإنه يفعل ذلك بكل قلبه دون تردد أو تحفظ. الحب بالنسبة له مغامرة لا تقارن، مليئة بالتحدي والإثارة. مواليده يحبون بشدة ويقاتلون من أجل ما يؤمنون به، مما يجعل علاقاتهم مليئة بالحب والديناميكية. برج الثور، حب الأرض والثبات. في منعطفات الطريق نجد برج الثور الثابت كالصخر والأرض حتى النخاع. عندما يتعلق الأمر بالحب فإن الثور يجلب الاستقرار والوفاء إلى العلاقة. مواليده يحبون بعمق ويهتمون بشريك حياتهم كما يهتم الفلاح بحديقته. إنه يزرع بذور الحب ببطء وثبات، مما يسمح لهذه البذور بالنمو والازدهار بمرور الوقت. في عالم الثور الحب هو شيء يبنى بالتفاهم والثقة، وهو ما يجعله شريكا يمكن الاعتماد عليه في كل الأحوال. برج الجوزاء، رياح التغيير. يأتي الجوزاء، البرج المتعدد الأوجه والذي يتغير مثل الرياح. يمثل الجوزاء حب المرح والابتكار. مواليده يعشقون الفكرة بقدر ما يعشقون الشخص. إنهم فنانون في التعبير عن مشاعرهم، ويملكون القدرة على التواصل مع الشريك بطرق غير تقليدية. يبحثون عن الإثارة والتنوع في الحب، ولا يتحملون الروتين أو الملل. الحب مع الجوزاء يشبه الكتاب الذي تتغير فصوله باستمرار، مما يجعله شريكا مميزا ومثيرا للاهتمام. برج السرطان، مياه العاطفة العميقة. في أعماق المحيط العاطفي نجد برج السرطان الذي يغوص في مشاعره بعمق لا متناهٍ. يعرف مواليد السرطان بقدرتهم على تقديم حب غير مشروط، مفعم بالعاطفة والحنان. إنهم يعطون قلوبهم بالكامل ويهتمون بشريكهم كما يهتمون بأطفالهم. الحب بالنسبة لهم رابطة قوية مبنية على التفاهم والتعاطف. السرطان يجعل شريكه يشعر بالأمان والحماية، مما يجعله بدوره رفيقا رائعا في مسيرة الحياة. برج الأسد، النيران الملكية. مع دخولنا عالم الأسد نشعل شعلة الحب في قلب ملك الأبراج. الأسد رمز للقوة والشغف، وعندما يحب فإنه يفعل ذلك بكل جوارحه. يعرف مواليد الأسد بأنهم يحبون بقوة وإخلاص، ويسعون ليكونوا في مركز انتباه شريكهم. إنهم يعطون حبهم بكرم وفخر، ويحتاجون إلى الشريك الذي يقدر هذه الجوانب ويستطيع مجاراتهم في حماستهم وحبهم للحياة. الأسد يعشق التحدي والإثارة، مما يجعل الحب معه مغامرة مثيرة لا تنسى. برج العذراء، حب الكمال. حينما نصل إلى العذراء ندخل عالما من التفاصيل والدقة. برج العذراء يمثل حب النظام والكمال، وهو يسعى دائما لتحسين علاقته بالشريك. يعرف مواليد هذا البرج بأنهم محللون ممتازون ومهتمون بأدق التفاصيل، مما يجعلهم شركاء مخلصين وملتزمين. الحب بالنسبة لهم عملية تطور مستمرة، حيث يسعون دائما لجعل العلاقة أفضل وأعمق. قد يكونون حذرين في التعبير عن مشاعرهم، لكنهم يظهرون حبهم من خلال الاهتمام والرعاية المستمرة. برج الميزان، توازن الجمال. مع الميزان نكتشف الحب في صورته الأكثر جمالا وتوازنا.
مواليده سحرة العلاقات الاجتماعية ويملكون قدرة فريدة على جعل الحب يتدفق بسلاسة. إنهم يسعون لتحقيق التوازن والانسجام في علاقتهم ويهتمون بجعل شريكهم يشعر بالراحة والسعادة. الميزان يحب بعمق ويقدر الجمال بكل أشكاله ويسعى لجعل علاقاته تتسم بالتفاهم والتكافؤ، مما يجعل منه شريكا رومانسيا وحساسا. برج العقرب، أسرار الحب العميق. والآن نغوص في أعماق برج العقرب، حيث يكمن الحب الأكثر غموضا وعاطفة. يعرف مواليد العقرب بقدرتهم على الشعور بمشاعر عميقة معقدة تجعل حبهم أشبه باللغز الذي لا ينتهي. إنهم يعشقون بشدة ويطلبون الولاء الكامل من شركائهم. الحب بالنسبة للعقرب علاقة تتسم بالتفاني والالتزام، وهو يحتاج إلى شريك يستطيع فهم هذه العواطف العميقة ومجاراتها. العقرب يجعل الحب يبدو وكأنه قوة لا تقهر وعلاقة لا تكسر. برج القوس، حب المغامرة. مع القوس نركب أمواج المغامرة وننطلق في رحلة من الاستكشاف. مواليده عشاق الحرية والمغامرة ويجلبون هذا الشغف إلى علاقتهم. إنهم يحبون الانطلاق في مغامرات جديدة واستكشاف عوالم جديدة مع شريكهم. الحب بالنسبة لهم رحلة لا تنتهي من الاكتشاف والتعلم. القوس يعشق الحياة ويحب أن يشارك هذا الحب مع شريكه، مما يجعله شريكا مرحا ومليئا بالحيوية. برج الجدي، حب الجبال الشامخة. في صعودنا إلى قمم الجبال نصل إلى برج الجدي، البرج الذي يمثل الطموح والاستقرار. مواليده يعرفون بأهدافهم الواضحة والتزامهم القوي، وهم يبحثون عن الحب الذي يمكنهم البناء عليه لمدى الحياة. إنهم يتعاملون مع الحب بجدية ومسؤولية ويهتمون ببناء علاقة مستقرة ودائمة. الجدي يقدر الشريك الذي يمكنه المشاركة في تحقيق الأهداف المشتركة ويهتم بتقديم الدعم والحب المستمرين. برج الدلو، حب الأفق الواسع. مع برج الدلو نطير إلى أفق واسع من الحب غير التقليدي. مواليده يعرفون بحبهم للحرية والتفكير الإبداعي ويجلبون هذا النهج الفريد إلى علاقتهم. إنهم يسعون لعلاقات مبنية على الصداقة والتفاهم المتبادل، ويقدرون الشريك الذي يستطيع احترام استقلاليتهم وأفكارهم غير التقليدية. الحب بالنسبة للدلو علاقة مليئة بالابتكار والفضول، مما يجعله شريكا ملهما ومثيرا للاهتمام. وأخيرا برج الحوت، مياه الحب الحالمة. نغوص في أعماق برج الحوت الآن، حيث يسكن الحب الحالم والمليء بالأحلام. مواليده يعرفون بمشاعرهم العميقة وقدرتهم على التعاطف بلا حدود. إنهم يحبون بصدق ويعطون حبهم بكل قلبهم. الحب بالنسبة للحوت تجربة روحية وعاطفية عميقة. إنهم يتطلعون إلى شريك يمكنهم مشاركة هذا الاتصال العميق معه. إنهم يقدرون الرومانسية والحنان ويجعلون الحب يبدو وكأنه حلم جميل لا ينتهي. في هذه الرحلة بين الأبراج الفلكية نكتشف أن الحب يتجلى بطرق متعددة ومختلفة، حيث يجلب كل برج سحره الفريد إلى علاقاته العاطفية. من النار العاطفية للحمل إلى المياه الحالمة للحوت، تسيطر الأبراج الفلكية على الحب بطرق تعكس طبيعتها الأساسية. في النهاية يظهر لنا الفلك أن الحب ليس مجرد شعور، بل هو تجربة غنية ومعقدة تمتد عبر الكون بأسره. اكتب لي في التعليقات إلى أي برج تنتمي أنت وكيف تصف علاقتك بالحب.